الامارات دايرينه يعملوا ويدمروا ويسووا. خربوا لنا البلد يا اخي، الله يستر. وانت شفت يوم ذاك في هنا ناشئين شنو؟ اي اي سلك سلك بصفة. كتبت الشفة سلك بصفة، كتبت الشفة. يا خالد. عافي، خلاص انتوا دمرتوا السودان ده، هاربين ماشيين وين؟ هربتوا جايين وين؟ انا الناس ديل خشوني يا جماعه، من الاخر كده خشوني. بكم بكم بكم. يا شباب يا شباب يا شباب، انا قلت لكم ما لي دخل بالموضوع الحاصل ده. انا جيت وهربت من الناس ده، جيت داير اقدم لجوء اقعد هنا، جيت داير اقدم لجوء بس اقعد هنا انا. انت لا تقدم انا لجوء وتقعد داير هنا يا اقدم خالد. لجوء، ايوه داير اقعد هنا. طيب ناس يا مريم خالد. الصادق وناس حمدوك، الناس ديل عندهم قروش. حمدوك ده زول عنده الجنسية الامريكيه، انا زول جيت هنا بس داير اقدم اللجوء بس. نحن ما عندنا مشكلة في ديل، انت لو جيت هنا جاي داير تقدم اللجوء نعم. فنحن ما عندنا معك اي مشكلة، لكن كم جاي تدق كورة. تدق كورة باسم السودان ومؤامرات خارجية باسم السودان وجاي تتكلم وتنهب وتسرق باسم السودان، نحن هنا حاليا ما بنخليك. وبكم بكم بكم قحاتة باعوا الدم وخالد سلك. يا انصرافي، شايف ده خالد السلك عندها يا انصرافي، عندها يا انصرافي، شوف ده خالد السلك. ما بنخليه. يا شباب، انا اقول لكم يا شباب، الناس ديل حاليا في السفارة السودانية، انا ما منهم يا جماعة. والله صحيح الشعب السوداني ده معلم الشعوب يا اخي، زنقونا زنقة كلب، زنقة كلب. معقولة دي؟ انا احنا تاني الا نسف التراب. ان شاء الله الناس دي يدونا حق اللجوء ساي، حق اللجوء ساي. واحد يقول شنو؟ لا اله الا الله.